زميلتي زملائي الأفاضل، مرحبا بكم في الدرس الثاني للقصة الإلكترونية. معكم زميلكم وأخوكم الحبيب الجميل للتجديد الرقمي في التربية والثقافة. درس اليوم مش يكون القصة الإلكترونية المركبة. إذا شفنا في الدرس السابق القصة الإلكترونية البسيطة، يعني أخذنا قصة PDF أو قصة في شكل صور وعملناها في كتاب إلكتروني، يعني حولناها من الصيغة الورقية إلى الصيغة الإلكترونية. وقلت إنها بسيطة لأنها عملية بسيطة فعلا، إن ناخذ قصة PDF ولا قصة نعملوها وحدنا، نعملوها صور ونلصقوها على الباجات متاع الكتيب هذاك اللي عملناه ونورقوها إلكترونيا. اليوم باش نقووا شوية في الدوزة، باش نعملوا القصة الإلكترونية المركبة. إذا مادام فما كلمة مركبة يعني فما تركيب. المرة اللي فاتت عملنا صور هزيناهم من الحاسوب وحطيناهم في الباوربوينت 365 وعملنا مع بعضنا ببساطة كتيب أو قصة تورق إلكترونيا، وأضفنا لها صوت الورقة هذاك باش تضفي جمالية على العمل. اليوم أضفنا كلمة المركبة، يعني اليوم باش نعملوا عملية تركيب. احنا المرة فاتت قلنا ناخدوا قصة PDF وإلا قصة صور. المرة هذه انت باش تعمل قصة مثلا هكا باش تكتبها انت. كيفاش باش تعملها؟ فما اللي نجم يكتبها على الوورد ويصدرها PDF وياخد صور ويعمل كيكة، لكن احنا اليوم باش نزيدوها جمالية ونزيدوها رونق، ان باش ناخدو الصورة وحدها وباش ناخدو النص وحده وباش نسجلو صوت ونضيفوه للقصة. فما احنا نعرف في الوقت هذايا ماذا بهم على الفاست فود، الحاجة السريعة. اذا باش نعطوه نص، باش نعطوه صورة، وباش نعطوه صوت. اذا كان هو ما يحبش حاجة مرئية، ما يحبش يقرأ، ينزل على الصوت هو اللي يقرأ له. بالطبيعة انت باش تقرأ النص وتسجله MP3 تحطه في ملف، ومن بعد نستدعوه للعمل متاعنا. اذا تابعوني وبحول الله ما تندموش. اذا كالعادة ناخدو ملف باوربوينت جديد، ناخدو شريحة بيضاء. اذا هذا قلنا كما المرة فاتت نحو نمشو كالعادة للطاي متاع الديابوزيتيف، نحطوها جران اكران اواني جران اكران، نحطو اوكي باش يطلع لنا العمل على الاكران كاملة متاع الحاسوب كما قلنا المرة اللي فاتت. به اول حاجة كالعادة باش نعملو انسيرسيون. انسيري كوا؟ انسيري فوتو بالطبيعة. انسيرسيون نفتحوها. انسيري كوا؟ انسيري ايماج، باش نستدعو ايماج بالطبيعة اونلاين ولا في لاباري. انا عندي في لاباري دائما نعمل في درس يعني محضر روحي، باش نمشي ونجيب نبحث عن صورة في البيرو نسميها انا صورة غلاف. شوفوا هنا، ايوه هذه هي صورة غلاف. به عنا يا اما كما تفهمنا المرة اللي فاتت باش نقصوا منها خاطر جاتنا على شريحة كاملة، والا نمشوا من هنا ونرجعوها كان للنص هذا باعتبارها باش تتحل لليمين. اذا كما تشوفوا عندي صورة اخترت فيها خلفية غابة واخترت فيها اسد وفأر. نجم انت وحدك تبحث على خلفية متاع غابة وتبحث على صورة متاع اسد وصورة متاع فأر. انا خاطر باش نعمل كم قصة الاسد والفأر. انت ربما تعمل قصة البطاط 3، تجيب 3 بطاط وتحطهم فوق الخلفية هذيك، يعني تتفنن انت في قصتك. به انا قصة اليوم اللي مش نخدمها معاكم اسمها قصة الاسد والفأر. اذا جبنا التصوير هذه، نمشوا اللي في ايماج ونعملوا لها الظل كما تفهمنا المرة فاتت.
هذه باش نعملوا لها ظل على الجهة هذه مش باين. نمشوا خصائص الصورة ونشوفوا الظل نكبروا فيه كما المرة فاتت. اذا هنا ديستانس متاع الظل نشوفوا كبروا فيه هاكا بدا كبار. شفتوها عبارة باش نعمل هذيك باش نرجعها يعني كأني قصة محطوطة فم به. نغسلها شوية في الترانسبارون باش يعطينا كأنه ظل حقيقي اللي قصة. ثم نغلق هذه اللحظة نمشي انسيرسيون. تو انسري كوا باش نسريو زون دو تكست. باش نسريو زون دو تكست باش نكتب العنوان. باش نكتب هنا العنوان، والعنوان متاعنا نبدلو بالعربي نحطو منا مثلا قصة بطلوطة ستر الأسد والفأر. إذن ماهيش باينة بالباهي سيليكسونيها. نمشي نختار لها نوع خط باهي، نختار مثلا هذا ونمشي منه نكبرها. هكا نختار لها لون، نختاروا مثلا اللون هذا ونبلاسوها في مكان اللي يبدأ باين للعيان. إذن هذه الشريحة اللي فيها العنوان متاع القصة. نمشي هنا وأضيف شريحة تانية، شريحة بيضاء. توا باش نسدع لها كالعادة صورة كتاب مفتوح دو سيت اباري. نمشو هنا هكا. إذن هذا الكتاب متاعنا باش نكبروه على قد الشريحة. واضح إلى حد الآن؟ واضح. رينا التصويرة هذه اللي عملناها تصويرة القصة هذه. نعملوا لها كوبي ونجو للشريحة هذه ونعملوا كولي باش تطلع لنا من هنا. نبدلوها من هنا خاطر احنا حلينا توا القصة ولقينا فيه تصويرة أخرى من داخل كالعادة. هذايا مربع النص نعملو كوبي ونمشي للشريحة هذه ونجي هنا ونقولو كولي. خرج لي منها. تحب تخليه هنا ولا تحب تحطه على التصويرة هذه. إذا كنت تحب هنا تكتب حاجة مثلا عن كليلة ودمنة إخراج وتأليف فلان الفلاني كذلك أمور تخصكم انتم، تعمل مربع نص كالعادة وتكتب فيه ما تشاء. أنا بالطبيعة قاعد نقري في درس توا مانيش لاهي باش نكتب وباش نزخرف. باش نتعدى للشريحة الأخرى ناخو شريحة ولا هدية علاش نقعد ناخو في شريحة أخرى. نعملها ديبليكي لا ديابوزيتيف ونجي للتصويرة هذه ونعمل ديليت من الحاسوب نحيها ونجي كيف كيف الهدايا نعمل ديليت. توا باش نبدأ في القصة متاعي. باش نعمل انسري كوا انسري زون دو تكست وباش نبدأ نكتب في القصة متاعي في الزون دو تكست
هذا. بالطبيعة إذا كان هي بالعربي نكتب منها، إذا كان هي بالفرنساوية أو بالإنجليزية نكتب منها. أنا نكتب نقري بالعربي باش نكتب منها. إذا القصة باش تبدأ: ذات يوم، ذات يوم بينما كان الأسد نائما في ظل شجرة إذ جرى فأر فوق ظهره عبثا. به، هذا النص نتاعي. النص يحبذ واحنا نقرأ في اليدات الصغار انه يكون بخط واضح وجلي وغليظ، باش الوليدات ما يقعدوش يتلهى بالقراية ويسيب معاني القصة. اذا نعمله خط واضح، نعمله خط واضح، خط كبير ينجم يقراه بسهولة. اذا هذه قلنا داتا ومشي داتا، سامحوني نبدلوها. إذا ذات يوم بينما كان الأسد نائما في ظل شجرة إذ جرى فأر فوق ظهره عبثا. به، هذا النص وكتبناه. النص بالطبيعة باش تقابلوا صورة، النص باش تقابلوا صورة. هذا النص قلته حطيته في بلاصتو. النص هنا باش تقابلوا صورة. باش نمشي نعمل انسيرسيون، انسيري كوا، انسيري ايماج دو سيت اباري. نمشي للملف متاعي، عندي صور انا محضرهم. باش نجيب صورة الاسد كيما قلت لك. التصويرة تنجم تصغرها ولا تنجم تقصها من هنا. اذا كانت تصويرة جاتك كبيرة نجم تقصها من هنا. خلو كان خد الصفحة اللي حاجتنا بيها، نخرج برا نعمل كليكي ونجي لنا يعني نصغر فيها شوية باش ناخو كل واحد. نمشو كيما قلنا الفورم نتاع الصورة ديما ناخدو هذه الأولى باش تبان لك الظلال من هنا ومنا. نجو منا نوخروها شوية باش نظهروا الظل نتاع الكتاب. هذه الصفحة الأولى في القصة. أنا توا نشكلها، نشكل النص باعتباره موجه للصغيرات باش ينجم يقروه. إذا في الإخراج النهائي توا باش ناخو راحتي بعد ما نوريكم الصفحة الأولى باش نعمل القصة كاملة ونرجع لكم بحول الله. توا نشكل النص وتوا أدرجنا. احنا قلنا قصة إلكترونية مركبة تتركب من نص ومن صورة ثم من صوت. به، توا أنا ذات يوم بينما كان الأسد نائما في ظل شجرة إذ جرى فوق ظهره، إذ جرى فأر فوق ظهره عبثا. به، توا سيدي حبيب قال مش نزيدو في نص. منين النص؟ انسري، مش نزيدو صوت. انسري اوديو. به، باش يعطينا احتمالين: يا اما انت محضر مسجل الاصوات نتاعك، النص هذاك محضر ام بي 3 في ملف كيما باش تشوفوني انا محضر باعتباره درس. حضرت النصوص، حضرت الاصوات، حضرت الصور باش يعني نوريكم وما نتعطلش هنا، ما يطوالش الدرس نتاعي. اذا هذيك اوديو سير مون بيسي باش عندي حاضر الاوديو، والا اورجستري اوديو. هنا كي تحب انت تسجل مباشرة تنزل على اورجستري اوديو، اكيد تعرفوها. تخرج لك خانة، تنزل على النقطة الحمراء هذيك متاع التسجيل وتبدأ تتحدث، تقرأ في النص. وقت اللي تكمل تنزل على بوز وتحبس، تخرج لك النص، الصوت يخرج لك مع
الشريحة هذه اللي فيها التكست. انا توا باش نجيب صوت من البي سي. اذا باش نعمل وامشي للبي سي، عندي اصوات محضرها هنا هوكا، عملهم بالتراك حتى من التراك الاول حتى قد النصوص. باهي باش نجيب انا التراك هذيا ام بي 3 هنا هوكا، جيبها لي لنا. باش نجي هنا نحطها مثلا هنا، هذا الصوت نتستيه نشوفه اللي يتماشى مع النص نتاعي ولا. ذات يوم بينما كان الأسد نائما في ظل شجرة إذ جرى فأر فوق ظهره عبثا. إذن هذا هو النص نتاعي. نمشي هنا في الكتير، ريدناها الكتير هنا، إذا كان مشي منزولة تنزل عليها باش يخرج لك هنا في الكتير هنا. باش نحل الخانة هذه كيفاش تحبوا تقرأ سير سيكونس دي كليك والا اوتوماتيكمون والا او كليك. احنا باعتبارنا باش نعملوها القصة يا اما فيديو والا بي بي اس اكس، يعني ديابوراما بي بي اس اكس، نحطه او كليك باش انت تبدا تقري في عقلك. اذا كان باش تعملها على بروجكتيها على السبورة، باش تعملها بروجيكسيون على السبورة، ما تبدا في عقلك انت تقراها في القصة او كليك. وقت اللي تعمل هكا يعني الصوت هذاك تقرا او كليك، والتقليب نتاعها ايضا او كليك. اذا باش نحطه هنا او كليك، ماهيش اوتوماتيكمون راهي الصفحه تتحل هو يبدا يقرا طول. او كليك يقعد استناك انت اللي تكليكي عليه. اذا باش نحطه هنا او كليك. باهي هذه حضرنا الصفحه الاولى. كيف العاده باش نمشوا للترانزيسيون. الترانزيسيون احنا قلنا تقليب الكتاب، رولمون هذيك بالفرنساوية. احنا نمشوا هنا اوبسيون دي ليفي ونقولوا له دوبل دروات، راني باش نقرا بالعربي. شوفنا كيفاش تورقت. اذا تورقت بالعربي. ابليكي سيرتو باش نابليكي على الكل. وكالعادة نستدعى الصوت متاع الورقة من هنا. منقاش باش نمشي اوتروسون باش نجيبو من البيت موجود هنا هاك. اذا جبنا نجربو هذه ديابوراما، نجربو من الاول. لان قصة الاسد والفأر. إذا إلى حد هنا مفهوم. إذا نسينا صوت الورقة في الديابوراما الأولى. الديابوراما الثانية خاطر لازم نبدا من الاول ونقول له ابليكي سيرتو، نبدا من الثالثة يبدا ابليكي فيها من الثالثة. اذا باش نقول له ابليكي سيرتو مانتنون. باهي نزيد نشوفو مرة اخرى الديابوراما متاعنا، هذه القصة متاعنا. توا نزل على الصوت. ذات يوم بينما كان الأسد نائما في ظل شجرة إذ جرى فأر فوق ظهره عبثا. به نرجع لكم بعد ما نكمل بقية الشرائح وبقية الأصوات. إذا عدنا بعد ما انهيت كامل الشرائح وكتبت كل النصوص وحطيت كل الأصوات. نشوفوا مع بعضنا المنتج النهائي. إذن هذه قصة الأسد والفأر. إذن كيف ما شفنا الصورة الخارجية والصورة الداخلية.
إذا هذا النص قلت لكم تو نشكله. إذا نشكل ذات يوم بينما كان الأسد نائما في ظل شجرة إذ جرى فأر فوق ظهره عبثا. إذا كليكي تعدل اللي بعدها. استيقظ ملك الغابة من نومه غاضبا وأطبق بمخالبه الحادة على الفأر المسكين مزمجرا. كيف تجرؤ على إزعاجي؟ سألتهمك. راح الفأر المسكين الذي كان يرتجف من شدة الخوف يتوسل إلى الأسد للإبقاء على حياته. إذا هذه العملية كيفاش تمت؟ قلنا قصة إلكترونية مركبة. إذا ركبنا فيها النص، ركبنا فيها الصورة، ركبنا فيها الصوت. وأنا بطبيعتي ديما نزيد حاجة بونيس، إني عملت مؤثرات صوتية أخرى مع وأنا نقرأ في النص. نجم أنت تبدأ تقرأ في النص حتى مباشرة على الباوربوينت تهل بهذاك موسيقى هادئة ولا كذا باش تخرج خلفية للصوت متاعك. إذا بعد ما انهينا العمل متاعنا باش نمشوا الفيشي وباش نحفظوا العمل متاعنا، يا اما انجستري سو كما تفهمنا بي سي وين تحب تحطوا دوكيمون ولا بيرو، وتمشي تاخو الاسد والفار ما نخرجوش بي بي تي اكس هذاك خاطر مش حالك كيما كنا نعملوا فيه تو يتحل يعني ملف باوربوينت عباره مش تضيف فيه. اما احنا ما باش نقراو بيه باش نعملوا ديابوراما بي بي اس اكس، ديابوراما بي بي اس اكس، ديابوراما بي بي اس اكس موجوده. نلوج عليها ايوه هيك، هذه ديابوراما باوربوينت بي بي اس اكس. والا تو سامبلومون نرجعوا نعملوها ان فيديو تولي في الاكسبور هنا ما عادش في الانجستري، تولي اكسبور باش نكسبور العمل نتاعي هذايا باش نخرجوا باش نخرجوا فيديو نختار الابعاد نتاع الفيديو من هنا. وانا كما قلت لكم دائما احبذ 720 هذه اتش دي 720 ومن بعد نعمل له كريات ينزل في مكانه يقول لي وين مش صدره، نقول له مثلا على البيرو ونعمل اوريجستري. نلتقي في درس اخر بحول الله حول رقمنة القصة. ايش معنى رقمنة القصة؟ احنا تو فاش قاعدين نعملوا وقاعدين نرقموا فيها، لكن القصة تمر بثلاثة يعني مراحل كما شفتوها. يا اما قصة الكترونية بسيطة، تحويل قصة ببساطة من صيغة ورقية إلى صيغة إلكترونية، وإلا الإلكترونية المركبة اللي هو درسنا اليوم كيفاش ركبنا الصوت والصورة والنص يعني طورناها شوي. القصة الرقمية الجاية هي اللي ريناها الصورة والأسد والفأر وكل هذيك باش تتحرك باش نرجعوها عبارة على فيلم. هذيك رقمنة القصة باش نستعملوا فيها كل شيء، كل قدراتنا في يعني عندي قصة أنا كما عملنا اليوم الأسد والفأر، مش نحرك الأسد مش نحرك الفأر باش نرجعها مشاهد حية. نلتقي في الدرس القادم إن شاء الله، إن شاء الله بعد العيد. إن شاء الله عيدكم مبروك الناس كل، ربي يحييكم لمثاله، ربي يعيد عليكم وعلى ذويكم باليمن والبركة، وما تنسوش يرحم محمد وأم الزين. شكرا وإلى اللقاء.